بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر وأعن بفضلك يا كريم. الحمد لله الذي سير بقدرته الفلك والفلك ودبر بصنعته النور والحلك. اختار آدم فحسده الشيطان وغبطه الملك، وافتخروا بالتسبيح والتقديس فأما إبليس فهلك. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. تعالى ربنا عن وزير وتنزه عن نظير، قبل من خلقه اليسير وأعطى من رزقه الكثير. أنشأ السحاب الغزير يحمل الماء النمير ليعم عباده بالخير ويمير. فالجماد ينطق بلسان حاله، والنبات يتكلم بحركاته وأشكاله، والكل إلى التوحيد يشير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، سبحانه من إله عظيم. ما طابت الدنيا إلا بذكره، ولا طابت القيامة إلا بعفوه، ولا طابت الجنة إلا بالنظر إلى وجهه. وأشهد أن لا إله إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمدا رسول الله، رحمة الله للعالمين. الله عظم قدره تعظيما، وعليه فضل الله كان عظيما. صلى عليه مع الملائكة ربه، صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما. قد اصطفاه من البرية كلها، ورعاه من فجر الحياة يتيما. وأتاه معجزة الكتاب وما تلا كتبا ولا خطت يداه نظيما. وبرؤية الملكوت نال محمد من ربه التأديب والتعليم. بمحمد تمت هداية ربه، وبه أتم الدين والتقويم. هو خاتم للأنبياء جميعهم، وأتاه من غر الصفات عميما. صلوا عليه وسلموا تسليما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا، وعلى طاعتك أعنا، ومن شر خلقك سلمنا. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق، ونعوذ بك من النفاق، ونعوذ بك من سوء الأخلاق. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء، ونعوذ بك اللهم من سوء القضاء، ونعوذ بك اللهم من شماتة الأعداء، ونعوذ بك اللهم من السلب بعد العطاء. اللهم اهد قلوبنا وثبت ألسنتنا، واجعلنا من عبادك الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، هكذا يتجدد اللقاء، ومع اللقاء 55 بين يدي شرحنا لهذه الرسالة الماتعة الموسومة بالعقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. وفي بداية هذا اللقاء أحييكم إخوتاه بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، ما زلنا
نقف أمام الأدلة من كتاب ربنا عز وجل ومن سنة نبينا صلى الله عليه وآله وعلى معتقد أهل السنة والجماعة فيما يتعلق بأسماء الله الحسنى وصفاته المثلى. فبعد أن بين شيخ الإسلام رحمه الله تعالى معتقد أهل السنة في الأسماء والصفات وأنهم يصفون الله تعالى بما وصف الله به ذاته في كتابه وبما وصفه به عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم في سنته الصحيحة بلا تعطيل وبلا تحريف وبلا تشبيه وبلا تمثيل، بمعنى أنهم يثبتون ما أثبت الله تعالى لذاته في كتابه أو أثبته له عبده ورسوله محمد في سنته الصحيحة، وينفون عن الله عز وجل ما نفاه الله تعالى عن ذاته في كتابه أو نفاه عنه عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم في سنته الصحيحة، ويبنون آيات الأسماء والصفات الواردة في كتاب ربنا في صحيح سنة نبينا على الأصل المحكم في القرآن: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. بدأ شيخ الإسلام يدلل على هذا المعتقد الصحيح بالأدلة من القرآن الكريم، ووصلنا إلى قول الله تعالى: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وتكلمنا على مشيئة الله تعالى وعلى إرادة الله عز وجل، وعلمنا أن المشيئة واحدة وأن الإرادة تنقسم إلى قسمين: إرادة كونية قدرية وإرادة شرعية، وتكلمنا عن هذا تفصيلا. يواصل شيخ الإسلام رحمه الله تعالى سرد الأدلة في باب المشيئة والإرادة، فذكر قول الله تعالى: ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يبين حال أتباع الرسل من بعد الرسل وكيف تقاتلوا بسبب البغي والظلم والعدوان، وهذا كله بإرادة الله رب العالمين. فلو أراد الله ألا يقع ما وقع، ولكنها إرادة الله رب العالمين. كذلك ذكر قول الله تعالى: حلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. كذلك هذه الآيات أيضا في بيان صفة الإرادة. وقد تكلمنا عن صفة الإرادة بنوعيها: الإرادة الكونية القدرية والإرادة الشرعية. يواصل شيخ الإسلام رحمه الله تعالى ذكر الأدلة على معتقد أهل السنة فيما يتعلق بالأسماء والصفات، فيقول: قال الله تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. الآية مرة ثانية: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. هذه الآية تبين لنا حالين: الحال الأولى حال المؤمنين، الحال الثانية حال الكافرين. حال أهل الإيمان: الله عز وجل يشرح صدورهم للإسلام بنوعي الهداية: هداية البيان والإرشاد وهداية العون والتوفيق. وقد يكون هذا بتحصيل من العبد، والله تعالى أنزل الكتب وأرسل الرسل، والرسل بينوا ووضحوا
وأقاموا الحجج والبراهين على الخلق. فأهل الإيمان الميسرون للسعادة يشرح الله صدورهم لقبول الحق بسبب منهم، قد يكون لتحصيل منهم من قبول الحق والانسجام معه، عدم التكذيب، عدم الاعتراض، عدم الجحود، فيبين لهم الرب جل وعلا بيان الهداية والإرشاد وهديناه النجدين، بل ويعينهم الله تعالى على أن يسلكوا هذا الطريق. وهذه منة عظمى ونعمة كبرى من نعم الله عز وجل على أهل التوحيد، فعلينا أن ننسب الفضل لله رب العالمين أن جعلنا من الموحدين. فهذه نعمة من أجل وأعظم النعم، أن جعلك الله مسلما. لذلك كثيرا ما أردد قول بعض الصالحين يقولون في دعائهم: اللهم إنك أعطيتنا الإسلام من غير أن نسألك، فلا تحرمنا الجنة ونحن نسألك. والله تعالى من علينا بالإسلام ومن علينا بالتوحيد، لله الحمد والمنة. ولدنا من أبوين موحدين، ونشأنا في ظل هذه العقيدة السمحة العظيمة، عقيدة الإسلام، من غير أن نسأل الله تعالى. جعلنا الله مسلمين، منة عظمى ونعمة كبرى، فنسأله جل وعلا ألا يحرمنا الجنة ونحن نسأل الله الجنة. اللهم آمين، اللهم آمين. فالله تعالى يشرح صدور من هيئوا لذلك، للإسلام، للتوحيد الخالص. أما الحالة الثانية حال الكافرين الضالين المعاندين المكذبين، الله جل وعلا يطبع على قلوبهم بكسبهم، لأنهم ما قبلوا الحق بل ناصبوه العداء وعطلوا آلات الإدراك من عقل يفكر، ومن عين تبصر، ومن سمع يحصل. فلما عطلوها بكسبهم ورفضوا الحق فكان الجزاء من جنس العمل، فطبع الله على قلوبهم. بارك الله فيك يا شيخ، جزاك الله خير. طبع الله على قلوبهم بسبب عنادهم. فالله تعالى لا يظلم أحدا سبحانه جل وعلا. أنزل الكتب وأرسل الرسل، أقاموا الحجج والبراهين وبينوا الحق من الباطل، وأقاموا على ذلك الحجج من آيات ومعجزات، ورأوا أهل العناد الآيات والمعجزات. فمن عاش في عهد نبينا صلى الله عليه وآله من الكافرين والضالين والمعاندين رأوا الآيات، أتوا إلى النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم وطلبوا منه انشقاق القمر، آية، فانشق القمر للنبي، ورأوا انشقاق القمر بأعينهم، انشق القمر أمامهم إلى فلقتين، سبحان الله. فلما رأوا الآية قالوا إن محمدا ساحر. شوف العناد، رأوا الآية ورأوا أعاجيب ومعجزات، ورغم هذا صدوا عن سبيل الله، ورغم هذا حاربوا الحق وحاربوا من اعتنق الحق، فالجزاء من جنس العمل. سبحان الله. آية وهي القرآن الكريم، وتحداهم الرب جل وعلا وهم أهل الفصاحة والبلاغة واللغة، وعاجزوا. عجزتم، عليكم أن تؤمنوا وتقرون بالحق. هل أقروا؟ بل عاندوا وتمردوا وكفروا. أبو جهل يعلم أن رسول الله صادق، يعلم صدقه وأمانته، يعلم حسن خلقه، يعلم نسبه وطهارة النسب، ورغم هذا عاند وكفر.
ولما سئل عن صدق محمد أخبر أنه يعلم أنه صادق، فلماذا لا تتبع؟ قال حتى لا يقال إن أبا الحكم يتبع يتيم بني هاشم. عناد وصدود، سبحان الله. فالجزاء من جنس العمل. الآيات واضحة والبراهين قاطعة، ولكم عقول ولكنهم عطلوا عقولهم. ولذلك لما تقرأ في القرآن في سورة الملك عن حال الكافرين في النار وبئس المصير، شوف التوبيخ والإهانة لهم عندما يجتمعون في النار والعياذ بالله تعالى. ماذا يقولون؟ وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. هذه حق اليقين يا جماعة. هم رأوا الحق بأعينهم، الآن هم في النار لها زفير وشهيق والعياذ بالله رب العالمين. فلما عاينوا الحق عندها وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. الله، طب كانوا بيسمعوا؟ أبو جهل كان بيسمع ولا لا؟ كان بيسمع، وكان عنده عقل ولا لا؟ وكان عنده عقل. امال الحكاية دي؟ وقال لو كنا نسمع أو نعقل. ما أنتوا يا جماعة كنتوا بتسمعوا وكان عندكم أبصار وعندكم عقول وبتخططوا وبتدبروا. إيه الحكاية؟ امال إيه الاعتراف الخطير ده؟ أيوه، وقالوا لو كنا نسمع، أي لو كنا نسمع الحق لاستجبنا، ولكننا ما استمعنا الحق، استمعنا الباطل. أو نعقل ما ينفعنا ويفيدنا لاستجبنا. إذا كان عندهم عقول معطلة بكسبهم وأذان معطلة بكسبهم، ده كان عندما يقرأ القرآن كانوا يقولون بعضهم لبعض لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه. تخيل الحق بيتلى، يعملوا ايه؟ يقول لك شوش، يعني طبل يخبط يرزع عشان ما يسمعوش القرآن. تخيل، مش عايزين يسمعوا الحق. مصيبة خطيرة جدا. إذن بكسبهم بعنادهم طبع الله على قلوبهم. فربك عز وجل ليس بظلام للعبيد سبحانه جل وعلا. العدل صفته، فالله تعالى عادل. ومن مقتضيات العدل والحكمة والرحمة أنه أنزل الكتب وأرسل الرسل وأقام الحجج والبراهين حتى لا يأتي آت فيقول ما كنت أعلم ما كنت أعرف ما جاءني من رسول ما إلى آخره. ولذلك سيدنا نوح عليه السلام يوم القيامة يقول له رب جل وعلا يا نوح هل بلغت رسالتي؟ والله أعلم، ولكن بيان حال الأمم والتكذيب للأنبياء والرسل وبيان فضل ومنزلة أمة النبي محمد وفضل النبي محمد. يا نوح هل بلغت؟ نعم يا رب بلغت. يا قوم نوح هل بلغكم نوح؟ يقولون لا ما بلغنا، ما بلغناش. شوف الإنكار حتى يوم القيامة، سبحان الله. فيقول الله تعالى يا نوح من يشهد لك أنك بلغت؟ الله يقول يشهد لي محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. الله أكبر. فتشهد أمة النبي أن نوحا بلغ الرسالة. شوف التكريم يا جماعة لهذه الأمة. كنتم خير أمة أخرجت للناس. دي أمة الاستجابة، الذين استجابوا للحق واتبعوا هادي النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم. كرمها الله تعالى وجعلها خير أمة أخرجت للناس، بل جعل لها الشهادة. كذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. الله أكبر. شوف يا جماعة التكريم العجيب ده. ولذلك في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وارضاه يقول
قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا ابن مسعود اقرأ علي القرآن. قلت: أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال النبي: إني أحب أن أسمعه من غيري. الله أكبر. إني أحب أن أسمعه من غيري. يقول: فقرأت عليه سورة النساء، فلما وصلت إلى قول الله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا، قال لي النبي: حسبك يا ابن مسعود. فنظرت إلى رسول الله فإذا بعيني رسول الله تذرفان. بكى النبي. لماذا بكى النبي؟ لأن الآية إخوتان توضح فضل النبي ومنزلة النبي عندما يأتي يوم القيامة شاهدا على جميع الأمم والأنبياء بالتكريم العظيم لهذا النبي الكريم عليه الصلاة وأزكى التسليم. بل وكرم الله أمة النبي، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. ولذلك في الحديث مرت جنازة على النبي وبعض أصحابه صلى الله عليه وسلم، فقال الصحابة أو أثنوا عليها خيرا، يعني جنازة معدية، فلان ابن فلان رحمه الله ده كان كويس في أعمال الخير وأعمال البر، فأثنوا عليها إيه؟ خيرا. فقال النبي: وجبت. ثم مرت جنازة أخرى فأثنوا عليها شرا، يعني ذكروا مساوئها، لعلها رجل من المنافقين أو من الكافرين، وبموت الكافر أو المنافق يستريح البلاد وتستريح العباد، سبحان الله. فقال النبي: وجبت. فسألوا نبيهم: ما وجبت؟ قال: أما الأولى أثنيتم عليها خيرا فوجبت لها الجنة، وأما الثانية أثنيتم عليها شرا فوجبت لها النار، والعياذ بالله. أنتم شهداء أمتي، أو كما قال النبي. لذلك أقول لك دائما عليك أن تكثر من أعمال الخير حتى تجد من يشهد لك بعد موتك ويثني عليك بعد موتك. هناك من الناس من إذا مات أثنى الناس عليه خيرا وذكروه بالطيب، وهناك من الناس من إذا مات كثرت عليه اللعنات والعياذ بالله رب العالمين لسوء خلقه وقبحه وبعده عن الحق، بل محاربته للحق. فهذا تكريم لهذه الأمة. فالشاهد أن الله تعالى يطبع على قلوب الكافرين. السبب سبب كسبهم وعنادهم وفجورهم. شوف التكذيب، يعني كذبوا في الدنيا وكذلك يكذبون يوم القيامة. أنبياء يكذبون نوحا أنه بلغ عليه السلام، أنهم عاينوا ورأوا الحق، شافوا النار والعياذ بالله تعالى. مش دي مراحل الإيمان اليقيني؟ علم، عين، حق. علم يقين الآيات والنصوص، تسمع حضرتك حجج وبراهين، بعد كده بتشوف بعينيك، بعد كده بتعاين. واضح؟ لما نضرب كده مثال، العلم ادي القرآن بين ايدينا يا جماعة، وسنة النبي بين ايدينا. القرآن يعظ ويأمر وينهى ويضرب الأمثال ويبين الأحكام والعقائد ويضع حدود المعاملات والحلال والحرام. آيات، متن الرسالة. وسنة النبي تفسر، توضح، الله أكبر، وتبين الأحكام، تفصل التشريعات، وتقيم الحجج بالبراهين والأدلة والآيات. سمعت حضرتك؟ هذه علم اليقين. قرآن حق، كلام الله تعالى. 1400 سنة يزيد والقرآن محفوظ، لأن الله تعالى قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بل وحفظ سنة النبي الأمين، لأن الذكر كما قال أهل التفسير يشمل القرآن والسنة. قيد الله تعالى لسنة نبيه من يحفظونها وينقحونها
ويغبرون الصحيح من السقيم إلى آخره. فهذا هو علم اليقين. تيجي حضرتك بقى إن شاء الله يوم القيامة على الصراط، هتشوف بعينيك أقسام العباد، هتشوف أهل الحق وأهل العناد. هذه عين اليقين. شفت أقسام العباد التي أخبر بها القرآن ودل عليها النبي العدنان وذكر بها العلماء والدعاة من بعد نبينا صلى الله عليه وآله إلى أن تقوم الساعة. تيجي تطلع على الصراط حضرتك هتشوف أهل الكفر والعناد كيف يلقون في النار، هتشوف أهل النفاق كيف يعيشون في ظلمة حالكة، هتشوف أهل الإيمان يمرون على الصراط كالبرق وكالريح كأشد الرجال إلى آخره. فهتشوف بعينيك، أدي عين اليقين. وبعدين هتشوف أقسام العباد، شقي وسعيد، أهل السعادة في الجنة والنعيم، وأهل الشقاء في النار والجحيم. أدي حق اليقين. عاين المنعم النعيم، وعاين المعذب الجحيم. عندها حق اليقين، حق عاينت. ولذلك الملائكة عندما يستغيث أهل النار بهم يوبخونهم: ألم تك تأتيكم رسلكم بالبينات. سبحان الله، هذيكم عاينتم ما كنتم تكذبون. سبحان الله العظيم. إذن الشاهد إخوتان أن الله تعالى عدل، وبعدله يشرح صدور من أراد بهم الخير للإسلام ببيان هداية البيان والإرشاد وهداية العون والتوفيق. أما حال الكافرين المعاندين بسبب كسبهم ورفضهم للحق وإنكارهم وتكذيبهم طبع الله على قلوبهم. وهذا معنى قول الله تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. يلقي الله تعالى في قلبك نورا تميز به بين الحق والباطل. الله أكبر. يشرح صدرك. نسأل الله تعالى أن يشرح صدورنا للحق والعمل به والثبات عليه حتى الممات. اللهم آمين. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. يا رب سلم سلم سلم. يقول العلامة محمد خليل بن هراس في شرحه على العقيدة الواسطية، يقول: وقوله فمن يرد الله أن يهديه، الآية تدل على أن كلا من الهداية والضلال بخلق الله عز وجل. فمن يرد هدايته أي إلهامه وتوفيقه يشرح صدره للإسلام بأن يقذف في قلبه نورا فيتسع له وينبسط كما ورد في الحديث. ومن يرد إضلاله وخذلانه يجعل صدره في غاية الضيق والحرج فلا ينفذ إليه نور الإيمان. يا رب سلم. وشبه ذلك بمن يصعد في السماء. طبعا انتم عارفين كلما ارتفع الإنسان في الأجواء اللي يحصل يضيق عليه النفس لقلة الأكسجين، قد يرتفع ضغطه وقد تنفجر رئته ولا إيه؟ سبحان الله، شوف التشبيه العجيب جدا. سبحان الله. بخلاف أهل الإيمان انشراح في الصدر. يا جماعة الحق له نور، هذا النور يلقى في قلوب من أراد الله هدايته. فلله الحمد والمنة أن جعلنا مسلمين. هذه نعمة عظمى كما ذكرت ومنة كبرى أن جعلك الله مسلما. فلو استطعت أن تسجد ليل نهار شاكرا لله على هذه النعمة ما وفيت حق النعمة. تجد شكر
أن تكون مسلما، أن تكون موحدا، أن تكون متبعا لنبيك عليه الصلاة والسلام، فهذه نعمة عظمى ومنة كبرى نسأل الله الثبات عليها حتى الممات. اللهم آمين. يقول: تضمنت هذه الآيات إثبات أفعال له تعالى ناشئة عن صفة المحبة. الله أكبر. كلكم يعلم أن من صفات الرب جل وعلا المحبة. الله تعالى يحب أفعالا وأشخاصا حبا حقيقيا يليق بكماله ويليق بجلاله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فليس الحب بمعنى الثواب كما قال المبتدعة وحرفوا الصفات أبدا، بل هو حب حقيقي، حب يليق بكمال الله وجلال الله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والله تعالى يحب أفعالا ويحب أحوالا ويحب أشخاصا. لما تقرأ القرآن الكريم تقرأ مثلا قول ربك عز وجل: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله أكبر. التوابين جمع تواب، هو كثير الإنابة والأوبة والعودة إلى الله تعالى. فبالتوبة وبالاستغفار وبالإقلاع عن الذنب تدخل في زمرة من أحبهم الله عز وجل. بل في الحديث بيّن النبي عليه الصلاة والتسليم أن التوبة تحقق صفة أخرى من صفات الرب جل وعلا، هي صفة الفرح. يبقى التوبة تحقق صفة المحبة وصفة الفرح. الدليل على المحبة: إن الله يحب التوابين. الدليل على صفة الفرح بقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم بأرض فلاة معه بعير عليه طعامه وشرابه، فنام فاستيقظ فلم يجد بعيره عليه الطعام والشراب، فلما آيس منه جلس ينتظر الموت، فأخذته سنة من نوم، فلما استيقظ وجد أمامه بعيره عليه طعامه وشرابه، فقال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، لله أشد فرحا بتوبة عبده من هذا براحلته، أو كما قال النبي. الله أكبر. شوف يا جماعة حال الرجل، شوف المثل العجيب ده. طبعا أنت لا تتخيل حال هذا الرجل، إنك طبعا عايش في أوروبا منعم، ما تدري ما معنى الصحراء والانقطاع، راكب أفخر السيارات وعندك الكليمة والتبريد والتكييف والهيثم، تأكل اللحوم ليل نهار وتشرب الحليب ولا إيه، وهذه نعم تحتاج إلى شكر، واضح. لكن ما تهت يوما في الصحراء وما عندك دابة وما عندك وسائل اتصال وما عندك طعام وما عندك شراب، الموت محقق في المفازة وفي الصحراء. تخيل إنسان ينتظر الموت، كيف يكون حاله ومنقطع؟ حضرتك لما يكون مثلا في طريق، مثلا يعني نقرب المسألة شوية، والسيارة تعطلت وانت على الطريق السريع الأوتوبان، والهاتف بتاعك يا حلو مفيش فيه رصيد، بل والبطارية كمان فضيت، لا عارف تتصل بالقاضي ياسين ولا حد عايز يوقف لك على الأوتوبان، وعيتك سودة طبعا، حالك بيكون ايه؟ والجو بقى مطر شديد،
يا الله. ومع ان طريق مسلوك اهو، حوالين منك السيارات والناس رايحين جايين، ها حالك بيكون ايه؟ صعب صح؟ ما بالك بقى في صحراء، ما في طعام، ما في شيء. يمكن انت في حالتك كلكم ما شاء الله حتى في سياراتكم تلاقي مش عارف الماء والعصير والبابرونات، عدة كم صح؟ تانك مليان في السيارة، تقلب تلاقي. تخيل بقى ما فيش لا طعام ولا شراب ولا وسيلة اتصال وفي صحراء. يا رب سلم. يبقى الموت هنا ايه؟ محقق. تخيل حالك يبقى ايه؟ الرجل ده راكب الدبة بتاعته عليها الطعام والشراب، فين؟ في الأوتوبان؟ في ألمانيا؟ ساربروكن؟ لا، ده في صحراء بأرض فلاة مفازة مهلكة. تعب من السفر، قال أنزل استريح شوية، ريح بس كده، غفل، خد سنة. استيقظ ما لقاش ايه؟ الدبة عليها الطعام والشراب. بدأ يبحث يمنة ويسرة لن يجدها. خلاص آيس منها، خلاص هيموت بقى، خلاص الموت هنا محقق، الأسباب كلها انقطعت. فجلس ينتظر الموت. فلما جلس مهموم كده وحزين ينتظر الموت، نام. وبعدين استيقظ لها ايه؟ الدبة قدام منه، عليها الأكل والشرب. الله أكبر. فمن شدة الفرح، ده بيموت أهو، من شدة الفرح أخطأ. اللهم أنت عبدي وأنا ربك. عايز يوضح لك يعني إيه الفرح، قد إيه قيمة الفرح. إنسان بيموت ووجد الحياة. الله أكبر. لله أشد فرحا بتوبة عبده من هذا براحلته. أخي، مش عايز تحقق صفة الفرح لربك عز وجل؟ ربك المنعم الذي أعطاك وأمدك وأعدك ورزقك. يا أخي الله يبارك لك، تب إليه حتى تحقق الفرح لله تعالى. المحب يا جماعة دايما يحب ما يحب من يحب، ولا إيه؟ طب أنا أحب الله، الله يحب التوبة، طب ما أنا أحقق التوبة، ولا إيه؟ الله يفرح بالتوبة، أنا أحقق التوبة. واضح؟ إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الغسل، الوضوء، الاستنجاء. الله أكبر. بيحكي لي أخ عن قصة إسلام رجل في الغرب بسبب الاستنجاء. أمر عجيب قوي. إيه القصة؟ يقول لك هو بيعمل في شركة، زملاء من المسلمين. طبعا زي ما انتم عارفين الغالب في دول الغرب ما فيش عندهم استنجاء، عندهم المناديل الورق أو التامبو زي ما بيسموه. فهذا الرجل لاحظ أمر عجب على المسلمين، لما يدخلوا الخلاء ياخدوا معاهم قارورة ماء. قارورة إيه؟ ماء، زجاجة مية، هو داخل إيه؟ الخلاء. فبدأ يتعجب ويسأل: انتوا بتاخدوا معاكم مية ليه جوه الخلاء؟ قالوا عشان بنستنجى بيها. استنجوا. فطبعا هو اشمئز كده، سخر منهم، يعني تغسلوا كده بايديكم ومش عارف ايه. هو عايز يعني دي بالنسبه له صعبه قوي يعني، فمش متخيل الوضع يعني. او طب تقول انت ما تجرب، ايه رايك؟ جرب وشوف النتيجه ايه. لا كلموه عن الاسلام ولا عن شيء، ده هو بيكلموا عن ايه؟ قضيه الاستنجاء بس. الميه دي ليه؟ لا قالوا في اسلام ولا غيره، لا احنا والله بنستنجى، بنتنظف بالميه.
اشمئز ويعني الأمر مش عاجبه. طب جرب. فدخل في مرة يجرب، خرج سعيد جدا. قال له ايه ده؟ ده انا مرتاح قوي. وقعد كده بدعت سلام. اول يقول لك بيحكي يعني قاعد بقى مبدوع، ايه ده انشراح عجيب. ما اتكلموش عن الاسلام لسه، حاسس بالسعاده دي. يقول لك فبدا يستمر على ايه؟ الاستنجاء ده، ولا بيكلموه عن الاسلام ولا عن شيء، وبس بدا خلاص هو عارف الطريق بدا يستنجى. يقول لك هذا الرجل كان يقول كانت حياتي كلها سودة إلا لحظة دخول الحمام. أسعد لحظات حياته لما يروح فين؟ الحمام. والله تخيل، عشان الاستنجاء. أقول لك بقى سعيد جدا، فعايز يسأل انتوا عرفتوا منين الكلام ده؟ ده راحة قوي. ده أنا نفسي حياتي كلها تكون كده في الحمام. يخش الحمام يطلع نشيط ومرتاح، لا في تلزيق ولا قرف. نظافة يا جماعة، مش ماشي ملزق ومريح ولا ايه؟ نظيف. يعني اذكر لما جيت اوروبا جديد كانت ورطه، ما كنتش اعرف الكلام ده، واتزنقت في مكان كده ودخلت ما اعرفش ان مفيش بقى وما لقيتش ميه حوالين مني. يا دي الليله اللي مش فايته. قد ايه الانسان يكره نفسه يا جماعه. شوفوا الاسلام حلو ازاي. الاسلام جميل. الاسلام دين الفطره. يا الله. فصاحبنا كانت اسعد لحظات حياته امتى؟ لما يخش الحمام وياخد معاه القاروره زجاجه الميه. الله. فبدا يسال بقى، طب انا برتاح ساب حاجه صغيره، عايز اعرف ايه الاستنجاء ده؟ عرفتوه منين؟ مين اللي علمكم ده؟ بداوا يحكوا له ان احنا مسلمين والاسلام. اسلام مين؟ عايز اعرف الاسلام ده. الله. فشرح الله صدره بايه؟ الاستنجاء. الاستنجاء عشان تعرف النعمه اللي انت فيها. والاستنجاء بيحفظك، يحميك من الأمراض والعلل والأوبئة، ويحميك من عذاب النار ومن عذاب القبر. الله. مش النبي قال عامة عذاب القبر من البول؟ منين؟ من البول. يخش وما ينضفش. وأعجب لحال بعض المسلمين اللي ابتعدوا عن الدين، ما بيهتمش بنظافة. اتفرنج. سبحان الله. وشوف حديث النبي عليه الصلاة والسلام، حديث عبد الله بن عباس في الصحيح. مر النبي على قبرين فقال إنهما يعذبان، وما يعذبان في كبير؟ بلى إنه كبير. أما أحدهما فكان لا يستبرئ من بوله، وفي رواية لا يستتر من بوله، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، أو كما قال النبي. شوف البول وعدم الاستنجاء من البول اللي بيتهاون بهذا الأمر. عذاب القبر، ويقول ده عذاب النار والعياذ بالله تعالى. فعامة عذاب القبر من البول اللي كمان يقضي حاجته أمام الناس ولا يتورع ولا يستحي. واضح؟ مصيبة خطيرة جدا. المسلم ليس هكذا. تستر يا عبد الله، استتر. بل وفي حديث اتقوا الملاعن الثلاث، من ضمن الملاعن أن تتغوط أو تبول في النهر الجاري، في الأنهار، أو تحت الظلال، أو في الطرقات. مدعاة اللعنة اللي مثلا واحد في طريق الناس وقضى حاجاته ولا يعني الله يلعنك قال أنا عملت كذا ولا إيه؟ مصيبة خطيرة. واحد يبقى ماشي ويتنجس بسببك أنت، مش أنت اللي تبول في الطريق. إن اضطررت يبقى بعيد عن طريق الناس، مكان بعيد واستتر.
وتنظف. لكن ما تقولش انت مثلا في طريق الناس او تقضي حاجاتك في طريق الناس او تحت الظلال، تيجي تحت شجره الناس بتستظل بقى تروح انت تقعد. يا اخي الله يهديك، الواحد جاي يستظل يعني ينفع الكلام ده؟ عيب عليك، هيلعنك ويدعي عليك ويسيبك. طب ليه ده كله؟ كذلك في الانهار يتوضا منها المتوضئ ويستعملها المستعمل، فازاي انت تعمل كده؟ عيب عليك، عيب عليك. فاهم؟ اقول عيب عليك تاني، عيب عليك. فاهم؟ الله يبارك. انت عملت كده يا احمد. احمد الله يبارك له. فاهم والله. فشوف قد ايه يا جماعه نعم عظيمه جدا في ظل الاسلام. ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. بل امتدح الله الانصار على هذه الخصيصه، استعمالهم للماء في التنظيف. والايه دي نزلت فيه انهم كانوا يعملوا ايه؟ كانوا يستنجوا بالماء. فنزلت ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ايه كمان يا جماعه؟ الله تعالى يحب اهل الاحسان، ان الله يحب المحسنين، والله يحب المحسنين. طب ايه معنى الاحسان؟ ان تعبد الله كانك تراه، فان لم تكن تراه فانه يراك. المراقبه، الاحسان في العباده، الاحسان في المعامله. اذا ما خلوت يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب. هناك من يبارزون الله تعالى في الخلوة بالعصيان، أمام الناس بيتجمل ويحسن عمله، وبينه وبين الله يحارب الله عز وجل بالعصيان ويحاربه بالمعاصي. ده نفاق. لماذا؟ لأنه جعل الله أهون الناظرين إليه، استحى من المخلوق ولم يستحي من الخالق جل وعلا. كن محسنا في عبادتك، كن محسنا في خلوتك، كن محسنا في لحظاتك ولفظاتك وخطراتك وخطواتك. أردت أن تصل، لأن الله يحب المحسنين. الله يحب المتوكلين. فكن متوكلا على ربك، خذ بالأسباب ولا تتواكل. فشتان بين توكل وتواكل. توكل صدق اعتماد القلب على الرب في جلب المصالح ودرء المفاسد في الدين والدنيا، مع الأخذ بالأسباب المباحة المتاحة. وتعلق القلب لا يكون إلا بالرب. إنما التواكل نام وارتاح يأتيك النجاح. تترك الأسباب، يا عم ربك رزاق وتنام، ما ينفعش. ربك رب قلوب وأنا موحد الحمد، لا صلاة ولا صوم. كبر دماغك، أنا مسلم. مسلم إيه يا عبد الله؟ مسلم بالعمل، قول وعمل. ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي، ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل. رجل لما أتى النبي ومع البعير، فساب البعير في الخارج ودخل على النبي. لا بيسأله اعقل دبتك، من غير ما تربطها ليه؟ قال ثقة في الله وتوكلا عليه. قال اعقلها وتوكل. خذ بالسبب الأول. توكلت على الله فرت دباتي. طب ما أنت سيئة، هتمشي الدب، مش في أسباب ولا إيه؟ خذ بالسبب واعتقد في ربك عز وجل أنه الذي يجمع بين السبب والمسبب. هو المسبب جل وعلا الذي يجمع بين السبب والمسبب سبحانه جل وعلا. فده التوكل.
إنها بقى التواكل والبلطجة لا يعرفها المسلم. عشان تعرف الطريق للمحبة، كيف يحبني الله، خذ بالأسباب، اجتهد، حصل عشان توصل. يا جماعة الإنسان لما يكون بيسعى لأمر له قيمة بيجتهد وبيتعب. وديكم معظمكم طلبة، شوفوا بتتعبوا قد إيه في الدراسة، تتنقلوا من مدينة لمدينة، ومنكم اللي ينقل سكنه وياخد زوجته وأولاده إذا كان عنده أولاد ويسافر يمين عشان الدراسة، ويتحمل الكثير من المشقة والعناء والصعب. دراسة عايز أخلص، بتعب كتير عشان في دراسة قدامي. عايز أتزوج، بتعب كتير عشان أتزوج، بسهر وأفكر وأرتب وأعد. أهو عندنا غدا عرس أهو لأخينا فداء قاعد معانا أهو، وأخينا حسام ربنا يبارك فيهما، بقالهم يومين 3 عمالين يحطوا الكراسي وظبطوا المكان، ويبقى قاعد معاك ومش معاك، عقله مش معاك خالص. هناك واحد، هناك في إيطاليا، واحد هناك في تونس، يا ولا إيه؟ عنده ما يشغله، مهموم، عمال يرتب في الوليمة، وعمال يسألنا نذبح الخروف، كان مش عارف ايه، وعمال يرتب ومين لا ترتيب، مشغول بأمر، عمال يعدله. نيجي نقول له لا، بقول لك ايه، كبر دماغك، لا تجيب خلفان ولا تتبع، سيبها تمشي كده ازاي؟ هيقول لي انت مجنون، تمشي كده ازاي؟ والناس اللي هيجوا دول اعمل معاهم ايه؟ فاهم؟ لازم ارتب ولازم اجهز واتصل وارتب واعمل، صح؟ اسباب. طب يا اخي الله يرضى عليك، الجنه مش غاليه عليك؟ ما فكرتش في الجنه ازاي توصل لها؟ عمالين نجري اهو جري الوحوش، نخبط في بعض عشان الدنيا، وممكن ناكل بعض. طب يا اخي الله يكرمك، ما تخبط كده عشان الجنه. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت لمين يا رب؟ للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب مين؟ المحسنين. طب ما لازم توصل للحب ده بالعمل، بالجهد، أخذ بالأسباب. شوف إيه المحاب لربك عز وجل، بيحب إيه ربك، واعمل اللي يحب ربك. شوف ربك بيحب إيه واعمله عشان توصل، مش تحاربه بالنعم التي أنعم بها عليك. اوعى تنام، أنا عارف إنك تعبت في الشغل النهارده، اوعى تنام. بقالك كام درس ما بتحضرش، لما تيجي تحضر لي تنام لي؟ ايوه ايوه، خلي بالك يا اللي هناك انت رافض. فانظر الى محاب ربك وافعلها حتى تصل اليه. والله يحب حبا حقيقيا. في حديث الامام احمد وغيره قال النبي عليه الصلاه والسلام: اذا احب الله عبدا من عباده، اذا بيحب احب، نادى يا جبريل إني أحب فلانا. الله أكبر. تخيل بقى عندما يذكر اسمك في الملأ الأعلى، الله أكبر. ده مش محتاج منك ساعة وجهد. رضي الله عن أبي بن كعب عندما جاءه النبي عليه الصلاة والسلام يقول: يا أبي إن ربي عز وجل أمرني أن أعرض عليك سورة البينة. أبي الكلام ده أمر عجب. شوف انشغل بيه أبي: يا رسول الله وذكرني ربي. الله أكبر، الله أكبر. وذكرني ربي، أنا ربنا ذكرني. أبي أقرأ الأمة كما أخبر نبي الأمة، أقرأ أمتي أبي بن كعب. فأنت مش عايز ربك يذكرك في الملأ الأعلى يا عبد الله؟ إذا أحب الله عبدا
نادى يا جبريل إني أحب فلانا. الله أكبر، عندما يذكر اسمك في الملأ الأعلى فأحبه يا جبريل. إيه ده ويؤمر جبريل بالحب. أيوة، فيحبه جبريل وينادي في الملأ الأعلى يا أهل السماء إن الله أحب فلانا. خلي بالك يا جماعة، والله يا جماعة أنا عايزك بس توصل لأمر معين جدا. لا يمكن أن يحب إلا من كان طيب القلب طيب اللسان طيب المعاملة. اللي تلاقيه صعب المعاملة ده تبعده على جنب. ده مش احنا عايزين المعاملة السلسة السهلة الموافقة للكتاب والسنة بحب عشان تحب. فاهم يا ولد؟ في ناس لهم صعب. يا ساتر يا ساتر يا أخي، لين بقى يا أخي بقى، الله يهديك. ينشف عليك كل شيء ويضيق عليك كل شيء، يخليك تكره نفسك، تبقى عايز تخرج من هدومك. هتروح فين طيب؟ هنخرج نروح فين من هدومك؟ ولا ايه يا جماعه؟ الاسلام حلو جميل خالص والله. والله يا اسمه اسلام. اسلام دين فطره زي اللبن. شفت اللبن يا حاج عمار؟ حاج عمار انت بتحب الملش اللبن، ايه رايك في اللبن يا حاج عمار؟ في مشاكل؟ الله اكبر. سهل ولا لا؟ سهل. يخش كده ويفرك في زورك ويعمل لك كركيعه ابدا. في ناس بقى دايما كلاكيع. مش هو ده المطلوب يا جماعه. سيدنا النبي ما خير بين امرين الا اختار ايسرهما ما لم يكن اثما، فان كان اثما فرسول الله ابعد ما يكون عنه. عارف انا عايز اقول لك خليك بسيط. تعرف تكون بسيط؟ تعرف ولا ما تعرفش؟ اتعلم. ما تعرفش اتعلم. اتعلم تكون بسيط. سهل. ده الاسلام، دين بساطه سهل جدا. ليه بقى نتمعر كده ونتنطع ونتقعر؟ ليه يا ابني؟ قول لهم ليه؟ ما احنا حلوين قاعدين مع بعض زي الفل. ليه بقى؟ ليه ده كله ليه؟ ده الاعرابي كان يجي من البديه يروح عشان يقابل النبي، يدخل على مجلس النبي والصحابه لا يعرف نبيه من بين الصحابه. ايه ده يا جماعه الجمال ده؟ مش عارف فين النبي، فيسال ايكم محمد؟ يقولون ذاك الابيض الجالس هناك. الله اكبر. مش عارف فين النبي. من تواضع النبي، من انسجام النبي مع اصحابه. ليه بقى تبص لي من فوق؟ ليه قول لي ليه؟ وحشتك يا صاحبي. قول لي بقى ليه ده كله؟ ليه بنعرف بعض كده؟ ليه تعاديني وعاديك؟ وليه تكرهني واكرهك؟ وليه الاحقاد والغل والحسد؟ ليه يا ساتر؟ وليه الغصه والكلاكيع والقرف ده؟ ليه؟ السبب الجهل. لانك لو اتعلمت هتعرف ان حال النبي البساطه. النبي كان بسيط جدا، كان مربي صلى الله عليه وسلم. ياما بنشوف ناس عندهم نصوص كثيره جدا جدا نتكلم بالايه والحديث، لكن غصه ما هو سهل، مش بسيط. لين هين. ايه اللي بيدور جواك دلوقتي؟ شوف قلبك فيه ايه؟ ايه اللي جواك؟ ايه اللي بتفكر فيه؟ حالك مع اخوانك ايه؟ بتحب الخير للمسلمين ولا ايه؟ يا جماعه الصحابه كان لهم منهج عجيب جدا رضي الله عنهم. الله أكبر. ازاي يحترموا مشاعر الغير؟ ازاي يخلي باله من الكلمه؟ ازاي في المعامله؟ ازاي يسأل عن اخوانه؟ ازاي يدعو لاخوانه؟ ازاي ده الاسلام. اسلام فطره، دين فطره، دين بساطه سلس.
فعشان توصل لازم تكون كده، ما تبقاش كلكيعة. اوعى تكون كلكيعة، انت حر. كلكيعة بتموت، لو ما الحناكش بكوباية مية تموت ونضرب على ظهرك مش هتنزل كلكيعة خلاص. يا اخي الله يهديك، قول امين يا ولد، قول امين. عايزين نبقى مسلمين يا جماعة، بمعنى مسلمين. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. احيانا يا جماعه الشيطان، خلي بالك ليه بقول الكلام ده؟ لان احنا خلاص في خواتيم راجل وشعبان على الابواب، وفي رمضان الشياطين بيتسلسلوا. يعني الايام اللي جايه دي بقى حرب من الابالسه عشان يفتنوا بين المسلمين. ينكشك اخوك عمل ما تعديه يا اخي، ما تعديه بقى واسكت. انا هقوم ازعقلك ما تعديله يا اخي، ما انت بتعدي. مش عايز اتكلم وبشوفك بتعدي الناحيه الثانيه. ويا سلام بقى لو واحده ست تلاقي بقه اتفشخ الناحيه الثانيه. ايه ده؟ اشمعنى ضحكت لها واسنانك بانت؟ انا مش عايز اضحك عشان اسناني مخلعه. ومع اخوك ايه ده؟ اخوك زعلان منه ليه؟ انا اشرب الشاي بقى، ده انا اللي اصلا زعلان. عايزك تكون سهل، عايزك تكون لين هين، وما يضحكش عليك ابليس، ما يوغرش صدرك على المسلمين. فاهم؟ خد غلط، خد بايديه وذكره من باب البساطه والحب. فاهم؟ يا جبريل إني أحب فلانا. الله الحب يا جماعة، الله يحب. أنت ما بتحبش ليه؟ هسألك أهو بقى، الله يحب، أنت ما بتحبش ليه؟ الله يحب المؤمنين، طب أنت بقى ما بتحبش المؤمنين ليه؟ دي مشكلة خطيرة جدا، ده مشكلة كبيرة جدا. اكتب يا احمد، اكتب الله يكرمك. الكلام ده يا ابني ما تكتبش، الكلام ده يخش على القلب على طول يا احمد. الله يبارك لك يا احمد وينفع بيك، اللهم امين. والسامعين قولوا امين. ان الله اذا احب عبدا نادى يا جبريل اني احب فلانا فاحبه، فيحبه جبريل ثم ينادي جبريل يا أهل السماء إن الله يحب فلان ابن فلان فأحبوه. الله أكبر، أمر أيوة يحبه، كل الملائكة يحبوه يا الله. عشان كده بقول لك في المجالس دي الملائكة عارفينك بيحبوك. الآن يا جماعة المجلس ده والله بعقد الهاء بتنزل فيه السكينة، فيه الرحمة، محفوظ بالملائكة، والله محفوظ بالملائكة. حتى السماء الدنيا يدعون لك ويستغفرون ويعرفون اسمك، يعرفونك باسمك. مين أنا بقى ومين أنت بقى عشان نعرف عند الملائكة الله ونعرف عند الرب جل وعلا ويحبنا؟ إحنا مخلوقات ضعيفة جدا عجيزة. كم حاربنا ربنا وكم بارزناه العصيان وكم تنكرنا لهدي نبينا وكم أفسدنا ذات بيننا وكم فعلنا. نبص لخطراتنا ونشوف قلوبنا فيها إيه ونشوف يا الله. إمتى بقى هنرجع للدين؟ إمتى بقى هنرجع للقرآن والسنة؟ إمتى هنحب بعض بالله؟ إمتى هنحقق العلاقات الطيبة دي لله الواحد، عشان نكون أهل يا جماعة الحب ده. فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. الله وعلى النقيض نسأل الله السلامة. وإذا أبغض الله عبدا يا رب سلم
بسبب البعد عن المنهج، والحرب المعلنة على القيم والخلق، والحرب المعلنة على السنة وعلى أهل السنة وعلى اتباع الحق. يا رب سلم. وإذا أبغض الله عبدا نادى يا جبريل إني أبغض فلان ابن فلان فابغضه يا جبريل، فيبغضه جبريل، ثم ينادي جبريل يا أهل السماء إن الله أبغض فلان ابن فلان فابغضوه، فيبغضونه، ثم يوضع له البغضاء في الأرض، أو كما قال النبي. عارف البغضاء يعني الكره، تجد طوب الأرض يكرهه، حقيقة والله الكون يكرهه. تخيل الكون يكرهك، لأن الكون يسبح بحمد الرب، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. الكون بيسبح وانت غافل، الكون بيكبر وانت لاهي، الكون بيذكر وانت ناسي. يا عبد الله يا عبد الله، يعني شوف إناء اللي أنا بشربه ده يسبح الله، اللقمة اللي بترفعها فيك تسبح الله، تسبح الله، الهدمة اللي انت لابسها تسبح الله. يا الله، أما آن لنا أن ننخرط في هذا الفلك المسبح لله الواحد. الكون كله بيسبح يا جماعة، منظومة الجمال في الكون، الكون كله بيسبح. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. وقال تعالى الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فين الراحة يا جماعة؟ في الذكر، في الطاعة، في العمل الصالح، في الأخوة الصادقة، في تأليف القلوب. فبقول لك احذر اليومين دول من الشياطين، لحسن هم منطلقين الآن بكل ما أوتوا عشان يفسدوا ذات البين. ليه؟ عشان في رمضان هيتربطوا، فلازم يعملوا ذخيرة صح. فاوعى بقى يستغلوك انت ويقلبوك على اخوانك، ويجي عليك رمضان وانت في هم وغم ونكد وبؤس وكرب. وحديث النبي يا جماعه، ودعاء جبريل رغم انفه ورغم انفه ورغم انفه من ادركه شهر رمضان ولم يغفر له. هيجي لك رمضان وانت في هم وغم ونكد، مشاحن ده ومختلف مع ده ومقاطع ده، يبقى يا خايب خسرت، خسرت. اوعى اوعى رمضان يجي لك وانت بعيد وانت غافل وفي احقاد وفي ضغائن وفي خلافات. عارف ليه؟ ان عملك مش هيرفض حتى وان عجبت، ما دام في مشاحنات وفي مدافعات وفي والقلب مليان. فضي بقى الله يرضى عليك ونضف عشان نحسن استقبال رمضان. فالله يحب، نعم سبحانه جل وعلا. يقول الشارح رحمه الله: تضمنت هذه الآيات إثبات أفعال له تعالى ناشئة عن صفة المحبة ومحبة الله عز وجل لبعض الأشخاص والأعمال والأخلاق، صفة له قائمة به سبحانه جل وعلا كما ينبغي لجلاله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير سبحانه جل وعلا. وهي من صفات الفعل الاختيارية التي تتعلق بمشيئته، فهو يحب بعض الأشياء سبحانه جل وعلا دون بعض على ما تقتضيه الحكمة البالغة. وينفي الأشاعرة والمعتزلة صفة المحبة بدعوى أنها توهم نقصا، إذ المحبة في المخلوق معناها ميله إلى ما يناسبه أو يستلذه. فأما الأشاعرة فيرجعونها إلى صفة الإرادة، فيقولون إن محبة الله لعبده لا معنى له إلا إرادته لإكرامه ومثوبته
وهذا باطل بلا شك، بل هي محبة حقيقية. كذلك يقولون في صفات الرضا والغضب والكراهية والسخط كلها عندهم بمعنى إرادة الثواب والعقاب، وهذا باطل وهذا تحريف. وأما المعتزلة فلأنهم لا يثبتون إرادة قائمة به جل وعلا، فيفسرون المحبة بأنها نفس الثواب الواجب عندهم على الله لهؤلاء بناء على مذهبهم في وجوب إثابة المطيع وعقاب العاصي. لا، ده الوجوب من باب الفضل والمنة، من باب الفضل والمنة والإحسان. وأما أهل الحق فيثبتون المحبة صفة حقيقية لله عز وجل على ما يليق به، فلا تقتضي عندهم نقصا ولا تشبيها، كما يثبتون لازم تلك المحبة وهي إرادته سبحانه إكرام من يحبه وإثابته. دي بقى اسمها إيه؟ اسمها لازم الصفة. فالصفة المحبة صفة حقيقية، من لوازم المحبة إكرام من يحبه الله عز وجل، ده لازم وليس هو الصفة. وليت شعري بماذا يجيب النافون للمحبة عن مثل قوله عليه الصلاة وأزكى التسليم في حديث أبي هريرة، وذكر الحديث الذي ذكرناه: إن الله عز وجل إذا أحب عبدا قال لجبريل عليه السلام: إني أحب فلانا فأحبه. قال فيقول جبريل عليه السلام لأهل السماء: إن ربكم عز وجل يحب فلانا فأحبوه. قال فيحب أهل السماء ويوضع له القبول في الأرض، وإذا أبغضه فمثل ذلك. رواه الشيخان. بهذا القدر إخوتان نكتفي، فإن قدر بقاء وكان اللقاء واصل. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.